قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم من شرك وما لهم من زهير ما لهم من زهير ولا تنفع إلا شفاعة ولا تنفع من دون الله حتى إذا فزعوا قلوبهم قالوا ماذا قال ربهم قال الحق هو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإني قل الله هو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرم لا نسأل ما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق هو الفتاح العليم قل أروني الذين ألقتم به شركاء الله فالله الله الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون ساعة ولا تستقدمون وقال الذين كفروا لا نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعض إلى بعض القول يقول الذين استهزئوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استهزئوا نحن صدقناكم لتبعوا بعد جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استهزئوا للذين استكبروا بل أنتم مكر الليل والنهار استأمرون أن نكفر بالله ونجل أندادا وأسروا العذاب لما رأوا العذاب وجعل الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مضروبا إنهم أرسلوا بكافرون وقالوا نحن أكثر أمواله وأولاده وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما أموالهم ولا أولادهم بالذي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك هم جزاء ضعف وعملهم في الغرفات عملون والذي يكفر في آية معجزة أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء الله فيغفر له ما أنفقتم من شر ويخلفه خير رازقين وإما يحكم جميع ثم يقول للملائكة هؤلاء إياكم أن يعبدون قالوا سبحانك أنت ولي من دونهم بل قام يعبدون من ربهم كلهم قالوا من لا ملك بعض النبي ويقول إن ذنبكم عذاب النار الذي كنتم بها تكذبون وإذا تتلى عليهم آية مبينة قالوا ما هذه المراجع يريد من يشهدوا عما كانوا يعبد آباؤهم وقالوا ما هذه الآية مفترى وقال قبل لكن ما جاء من هذا إلا السحر المبين ما هذه الملكوت من يدرس ما أرسل قبلهم من نذير وقذف الذين قبلهم ما بلغوا معشار ما هذين وقذف الذين قبلهم ما بلغوا معشار ما هذين فكيف كان النذير. قل إنما عيدكم واحدة أن تقوم لله مسمى فراد ثم تتفكروا ما بصعب من جنين ولا نذير بين يدي وعذاب شديد قل ما أصلت من أجر فهو لكم من أجر ولا كل شيء شهيد قل إن ربي يقذف في التي ألا في الغيوب قل جاء الحكم ما يبدل بعد ما يعيد قل إن زال فإنما ينزل على نفسه وأن يدريد فما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب ولو ترى إذ فاجئ ولا فوت أخذ من مقام قريب وقالوا آمنا به وأنه لمتنا في مقام بعيد وقد كفروا به من قبل يكذبون في الغيب من مقام بعيد وحيل بينه وبين ما يشترون ما قول بأشياء من قبل إنهم كانوا في شك مريب.